اهلا بيكم في فيديو جديد على قناة توب 5. واللي اول مرة يشوفنا، احنا قناة متخصصة في ترشيحات الافلام والمسلسلات. اشترك فيها وفعل الجرس واستنى كل جديد. ميعادنا النهاردة مع الجزء التاسع من السلسلة المفضلة عندي، وهي سلسلة افضل 5 افلام انيميشن في التاريخ. اللي ما شافش الحلقات اللي فاتت هسيب لكم في وصف الفيديو تحت لينكات ليهم. حلقات كانت حلوة جدا وفيها افضل افلام انيميشن في السنة دي. واللي أول مرة يشوف حلقة في السلسلة دي، الحلقة بتكون عبارة عن 5 ترشيحات لأفلام أنيميشن، 4 أفلام جديدة وفيلم كلاسيكي. الجزء التاسع نزلنا فيه أفضل الأفلام اللي نزلت في الشهور القليلة اللي فاتت. حلقة حلوة أوي أوي، ويا رب الاختيارات تعجبكم. ويلا بينا نبدأ حلقة النهاردة. في المركز الخامس معانا فيلم حلو جدا، تابعته بعد الكومنتات الحلوة اللي كانت عنه في موقع IMDb. بتدور أحداث الفيلم تحت ممشى شاطئ نيوجيرسي اللي موجود تحته مجتمع السرطانات البحرية أو السلطعون، أو زي ما بنسميه في مصر الكابوريا، المكان اللي بيجي فيه الكابوريا عشان يقضوا أجازته. وبيحكي الفيلم بقى عن أرمن، وده كابورياي أرضي بس خجول جدا، ودايما بيخاف يخرج أو بيخاف من الاختلاط بالناس، وده بسبب وفاة أبوه وأمه اللي ماتوا وهو صغير بسبب عاصفة شديدة جدا. ومفضلش ذكرى ليهم عنده غير القوقعة المرحة المحبة للحياة نعمان. وفي يوم بقى أصحاب أرمن بوبي وماني وجيمي خدوه معاهم في نايت كلاب كده عشان يفسحوه شوية. وهناك بالصدفة خبط أرمن في كابوريايا زي القمر اسمها رامونا، اللي حصل لهم بعد كده حادثة رهيبة وخلتهم في رحلة صراع كبيرة قوي، بس غيرت كل حياتهم. يا ترى بقى ايه اللي حصل وايه اللي هيحصل لهم؟ كل ده هتعرفه في أحداث الفيلم الروعة ده. Feels amazing! Girl, have you lost your mind? Oh, this my jam! How you like me now? How you doing? You know, lost and afraid for my life. Other than that, can't complain. Come on! Open your eyes! I liked it better when they were shut. What are you doing, kid? Oh, whoa! Ramen! It is good to see you out of the house, Armin. في المركز الرابع معانا فيلم حلو بيحكي عن القط موريس اللي بيشتغل نصاب هو وصاحبه كيس، ومعاهم مجموعة من الفئران. بيعملوا ايه بقى العصابة الواعية دي؟ بيروحوا يلفوا على البلاد ويختاروا بلد، وبعدين تدخل الفئران تعمل شوية حركات رعب في البلد دي عشان يظهر كيس وموريس اللي بيوهموا أهل المدينة إن في وباء فئران في المدينة دي، وده خطر بيهدد المدينة كلها، عشان يعرضوا عليهم بعد كده إنهم يقدروا يقضوا على الوباء ده، وبعد كده يكملوا التمثيلية بقى بتاعتهم مع بقية الفئران ويسيبوا المدينة دي ويروحوا المدينة اللي بعدها. عصابة كده عاملة زي عصابة حمادة وتوتو، بس الدنيا كانت ماشية معاهم تمام، لحد ما في يوم راحوا بلد اسمها بات بالينتز عشان يعملوا عليها التمثيلية بتاعتهم دي. بس لقوا بقى الدنيا مش زي ما هي، عشان يتعرفوا هناك على ميليسا بنت العمدة، وتحصل لهم حاجات ما كانتش على البال ولا الخاطر. يا ترى بقى ايه اللي هيحصل لهم وايه اللي هيشوفوه في البلد دي؟ كل ده هتعرفه في احداث الفيلم الروعة ده. You won't believe what we found! It's a deadly evil. Ominous. Don't worry, a cat always lands on its feet. Maurice! Amazing, Maurice. You have to fight it! Come to me! What? You'll have to find out the rest yourself. The amazing Maurice. It's really not your average fairy tale. Important safety tip. Don't eat a dead rat that just ate something that made it dead. في المركز الثالث معانا فيلم قصير مدته 40 دقيقة بس من إنتاج شركة أبل. بيحكي الفيلم عن مارسي، البنت الانطوائية اللي بتحب العزلة بس برضه بتحب جدا جدا مساعدة الناس، وخصوصا بقى أصحابها. وده اللي هنشوفه أصلا لما هتساعد باتي في بطولة الجولف. مارسي اللي بعد لما رجعت المدرسة بيتم ترشيحها عشان تكون رئيسة الفصل، وده اللي خلاها تبدأ تحضر للموضوع ده وتبدأ تعمل دراسة على زمايلها في الفصل اللي هتكون مسؤولة عنهم وعن مشاكلهم. مارسي اللي دماغها مليانة أفكار وحلول، بس للأسف
ما بتحبش ابدا تكون في الصورة، بتحب تساعد الناس بس من ورا الكواليس. يا ترى بقى هتعمل ايه في كل المشاكل اللي لقيتها من الدراسة دي، وهتقدر تحل ازاي وهي ما بتظهرش في الصورة؟ كل ده هتعرفه في احداث الفيلم الروعة ده. In the background to make sure that everything runs smoothly. I got a slice of pizza. I can't take the credit. If it wasn't you, then who? Whether you're a natural leader or even try your best to stay out of the spotlight, all of us can make a real difference. You're pretty brave, Marcy. Marcy! Marcy! Who on earth voted for Pigpen? I just thought he ran a clean campaign. في المركز التاني معنا فيلم حلو قوي من بطولة صوتية لآدم سلندر، الفيلم اللي بيحكي عن السحلية ليو وصاحبتها السلحفة سكيرتل. ليل اللي عنده 74 سنة وبقاله سنين كتير جدا عايش في حوض جوه فصل، الفصل ده لسنة 5 ابتدائي في مدرسة اسمها فورت مايرز في فلوريدا. بعد 74 سنة ليو عرف انه خلاص ايامه في الدنيا معدودة، عشان كده قال يا دوب بقى يعيش الشوية اللي باقيين له في مكان تاني ويشوف حياة تانية. عشان كده خطط للهروب من المدرسة دي اللي قضى فيها أغلبية عمره، لحد ما جات له فعلا الفرصة أخيرا لما قررت ميس مالكين إن لازم الطلاب ياخدوا حيوان أليف من الفصل عشان يقضوا معاهم أجازة نهاية الأسبوع. وهوب ليو قال دي فرصتي، بس للأسف حظه وقع مع بنت اسمها سمر، ودي اسمها سمر الرغاية اللي لما خدته معاها البيت وحاول يهرب حصلت حاجة غيرت حياته وغيرت الخطة كلها. يا ترى بقى ايه اللي حصل وايه اللي هيحصل؟ كل ده هتعرفه في احداث الفيلم الروعة ده. It's in the front, but very nice. You're growing up. No. It's my dad. What is so special about this reptile? He made me feel like I could do anything. This is gonna end badly. This is a tough time, but these are the best years, believe me. This is incredible! في المركز الأول، وكعادة المركز الأول معانا دايما بنحجزه للفيلم الكلاسيكي اللي بنحاول نختاره دايما من أحلى الأفلام القديمة، وخصوصا الأفلام اللي فازت بالأوسكار. وفيلمنا النهاردة فيلم روعة فاز بالأوسكار سنة 2011، وبيحكي الفيلم عن الحرباية رانجو، وهو حرباية صغير عايش حياته مع أصحابه اللي صنعهم بنفسه. أصحابه دول عبارة عن شجرة ونص عروسة وسمكة لعبة. رانجو طول الوقت بيفضل يحكي لهم عن مغامراته اللي عاشها أو اللي نفسه يعيشها، وبعد كده بيفتكر الحقيقة المرة إن حياته عبارة عن صندوق إزاز هو عايش فيه، لحد ما هيجي يوم والصندوق اللي طول عمره عايش فيه بيقع من العربية وهي بتنقله، عشان يشوف رانجو الحياة لأول مرة ويبقى على الأرض ويلاقي نفسه في صحراء وحياة عمره في حياته ما عاشها قبل كده. يا ترى بقى رانجو هيعمل ايه في الصحراء دي، وهيعرف ازاي يعيش حياته ولا لأ؟ كل ده هتعرفه في أحداث الفيلم الروعة ده اللي يستحق بكل جدارة إنه يكون هو الأول معانا في حلقة النهاردة. Here in the Mojave Desert, animals have had millions of years to adapt to the harsh environment. But the lizard? He's going to die. What was that for? You're a stranger. Strangers don't last long here. لو ترشيحاتنا عجبتكم اعمل لايك للفيديو واكتب لنا رأيك في الكومنتات، ولو لسه مش مشترك في القناة اشترك وفعل الجرس واستنى كل جديد. خلص الكلام، سلام.